أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا قلنا اضرب بعصاك الحجر. وإذ استسقى وإذ استسقى موسى لقومه. पढ़िए. وإذ استسقى موسى لقومه وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب وإذ استسقى موسى لقومه بعصاك الحجر. فقلنا اضرب بعصاك الحجر. فقلنا اضرب بعصاك الحجر. فقلنا اضرب بعصاك الحجر. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. فانفجرت فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. فانفجرت منه اثنتا عشرة فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. قد علم كل أناس مشربهم. قد علم كل أناس مشربهم. كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا كلوا واشربوا كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. في الأرض مفسدين. ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد
لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد وادع لنا ربك يخرج لنا من يخرج لن لنا لن نصبر على طعام واحد فادع لنا لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها مما تنبت الأرض من بقلها يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها وكفائها وفومها وحدسها وبصلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها وكفائها وكفائها وفو وفومها وعدسها وعدسها وبصلها وبصلها ये अब दोबारा शुरू से पढ़ लेते हैं أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر وإذ استسقى وإذ استسقى موسى لقومه اضرب فقلنا اضرب بعصاك الحجر وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر بعصاك الحجر بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين
كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا فإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد واحد فادع لنا فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها وكسائها وفومها وعدسها وبصلها وقف قف موٹا کرے وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قف موٹا وكسائها کرے وقثائها وفومها وعدسها وبصلها